Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fait le vidéo Inch'Allah. C'est la deuxième séance concernant le cours des provisions. Donc, on chauffe les provisions pour dépréciation des titres de participation. Donc, le poste des titres de participation concerne toutes les actions ou les parts sociales de sociétés que l'entreprise possède de façon durable. Donc, les TP qui est l'actif immobilisé, classe 2. Les immobilisations financières. Donc le numéro de compte هو 25 titres de participation. Donc les titres de participation ce sont ou bien concernent toutes les actions ou bien les parts sociales de la société que l'entreprise possède de façon durable يعني à long terme. Donc بالنسبة للprovision ديال les titres de participation كنقارنوا le prix d'achat unitaire مع le cours boursier. Donc le prix d'achat unitaire باش حاب شرينا كل اكسيون مع لو كور بورسي يعني لا فالور اكطويل ديالو يعني شحال كيسوا في لا بورس. دونك الا كان عندنا لو بري داشا unitaire كبر من الكور بورسي في هذه الحاله عندنا موا فالي. دونك موا فالي راه شارج بروبابل. دونك عندنا بروفيزيون خصنا نسجلوا هذا البروفيزيون هذا. دونك اش كيساوي هذا البروفيزيون هذا سي لا ديفيرونس يعني داكشي باش تنقص لو بري داشا unitaire موا لو كور بورسي نضرب في لو نومبر دي زاكسيون في العدد ديال لي زاكسيون اللي عندنا. بالنسبه للحاله الثانيه الا كان عندنا البري داشا يونيتير صغر من لو كور بورسي في هذه الحاله عندنا بلي فالي دونك تزادت القيمه ديال داك لاكسيون وبالتالي با بروفيزيون. الحاله الاخيره اللي هي البري داشا يونيتير كيساوي لو كور بورسي في هذه الحاله ما عندنا لا بلي فالي لا موان فالي دونك اوكين اكريتور. بالنسبه لي زيكريتور ديال البروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون دونك عندنا دو زيكريتور. ليكريتور الاولى سي لا كونستاتاسيون اللي كيكون عندنا اول بروفيزيون غنسجلوه ou bien l'ajustement à la hausse de la provision ou bien dotation. دونك هاد ليكريتور كتكون على هاد الشكل هذا في لو 31 ان كنديبيتيو الكونط 63 دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير كنكريديتيو الكونط 29 51 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. دونك هاد ليكريتور هادي ديال لا كونستاتاسيون ou bien l'ajustement à la hausse ديال البروفيزيون. L'écriture tania, c'est l'annulation ou bien l'ajustement à la baisse de la provision ou bien la reprise. Fait de l'hala, quand débiter le compte de la provision pour dépréciation des immobilisations financières, le compte c'est de 51, quand créditer le compte 73 les voies reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières. Donc c'est l'écriture de l'annulation ou bien l'ajustement à la baisse de la provision. Donc هذه بالنسبة les écritures ديال البروفيزيون بور لي تي بي. دونك دابا غنمشيو نشوفو ليطا دي تيتر. دونك في الطابلو هذا كنخدمو في الطابلو هذا ديال البروفيزيون. دونك هنا كنديرو لي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك لا بارتي سي دي هنا كنحط لو نومبر ديال لي زاكسيون سي دي هنا كيكون في لي دوني. هنا كيكون عندنا لا بارتي ديال لي زاكسيون كونسيرفي او بيان نون سي دي حتى هو كيكون عندنا ديجا في لي دوني. لو بري داشا يونيتير كيكون من لي دوني. هنا كنحط البروفيزيون دو ان اللي هو نوفيل بروفيزيون. هنا بروفيزيون دو ان موان زال اللي هو لونسيان بروفيزيون. هنا كنشوفو الرياجستمون نوفو بروفيزيون موا لونسيان بروفيزيون سوا يكون دوتاسيون او بيان ريبريز. دونك بالنسبه اللي نقدر نحسبو بروفيزيون ديال ان يعني بروفيزيون ديال العام الجديد. دونك علاش ما يمكنش نحسبوا هاد البروفيزيون ديال ان ديال لي زاكسيون سي دي حيت تباعوا. دونك ما يمكنش نحسبوا هاد البروفيزيون هذا. دونك غنمشيو نشوفوا كيفاش كنحسبوا هاد البروفيزيون ديال لي زاكسيون كونسيرفي. دونك دائما ملي كنبغي نحسب بروفيزيون في لي تيتر دو بارتيسيباسيون كنقارن لو بري داشا يونيتير مع لو كور. دونك بروفيزيون دو ان ديال لي زاكسيون كونسيرفي كيساوي البري داشا يونيتير موا لو كور بورسي في لو 31 ان فوا لا كونتيتي كوا كونسيرفي. دونك هذا بالنسبه للبروفيزيون ديال العام الجديد. بالنسبه للبروفيزيون ديال ان موان 1 لونسيان بروفيزيون. دونك كيفاش نحسبوا لونسيان بروفيزيون غنشوفوا الطريقه الاولى اللي هي الا تعطانا لو كور بورسي ديال 31 ان موان 1 يعني الكور بورسي ديال العام فايت. دونك في هذه الحاله كان البروفيزيون دو ان موان 1 ديال لي زاكسيون سي دي سي لو بري داشا يونيتير موا الكور بورسي في لو 31 ان موان 1 فوا لا كونتيتي كوا سي دي باش يعطينا هذا البروفيزيون هذا. نفس الشيء غير هنا غنضرب في لا كونتيتي كوا كونسيرفي. دونك بالنسبه للبروفيزيون ديال ان موان 1 ولكن ديال لي زاكسيون كونسيرفي. دونك بروفيزيون ديال ان موان 1 ديال لي زاكسيون كونسيرفي سي لو بري داشا يونيتير موا لو كور بورسي في لو 31 ان موان 1 فوا لا كونتيتي كونسيرفي. مزيان
حاجه اخرى بعض المرات يقدر ما يعطيكش لو كور بورسي ديال العام فايت، يقدر تعطاك لا بالونس افون لانفونتير ديال ان. دونك الا تعطينا البالونس افون لانفونتير ديال ان كيعني ان داك البروفيزيون ديجا شفناها ان البروفيزيون غيكون ديال ان موان زان. دونك هذاك البروفيزيون ديال ان موان زان هو لونسيان بروفيزيون، غنقسمو على لو نومبر ديال لي زاكسيون اللي عندنا. هذاك المونطون اللي غيعطينا هو البروفيزيون باغ اكسيون، غنضربو في الكونتيتي كوا سي دي باش يعطينا بروفيزيون ديال ان موان زان ديال لي زاكسيون سي دي، ولا ضربتو في لا كونتيتي كوا كونسيرفي غيعطينا البروفيزيون ديال ان موان زان ديال لي زاكسيون كونسيرفي. دونك نعاود هاد لا بالونس هذا افون انفونتير، الا تعطاك لا بالونس افون انفونتير ما تعطاكش لو كور بورسي ديال ان موان زان، غتاخد المونطون اللي عندك في لا بالونس افون انفونتير اللي هو لونسيان بروفيزيون، غنقسمو على لو نومبر ديال لي زاكسيون ولا نستخدموا العلاقه الثلاثيه بحال غيخرج لك نفس العدد. دونك لونسيان بروفيزيون على النومبر ديال لي زاكسيون غيعطيك هاد المونطو هاد اكس هذا هو البروفيزيون باغ اكسيون، يعني بشحال بروفيزيون دو شاك اكسيون. نضرب في لا كونتيتي سي دي باش يعطينا بروفيزيون دو ان موان زان ديال لي زاكسيون سي دي، يعني هاد المونطو هذا اللي هنايا. نضرب في لا كونتيتي كونسيرفي، ها هي لا كونتيتي كونسيرفي باش يعطينا هاد البروفيزيون هذا ديال لي زاكسيون كونسيرفي. دونك بالنسبه لهاد الحالات هنا ديال الرياجستمون واش دوطاسيون دا ريبريز غنحاولوا نشوفوا لي كار هنا. دونك الا كان عندك الحاله الاولى الا كان عندك نوفيل بروفيزيون كاين ولونسيان بروفيزيون ما عندكش، دونك في هاد الحاله كتكون عندنا دوطاسيون بداك العدد اللي كاين هنا بداك المونطون ديال بروفيزيون. دونك هنا كتلقى ما عندك والو بروفيزيون، هنا كاين بروفيزيون. دونك هنا كتلقى تزاد بشحال تزاد بهذا المونطون اللي هو اكس. في هاد الحاله من ليكريتور كونطابل غندير ليكريتور دو لا كونستاتاسيون، علاش؟ حيت البروفيزيون العام فايت ما كاينش وهاد العام كاين، اذا هاد ليكريتور هادي ديال كونستاتاسيون بهاد لا دوطاسيون هادي. ليكريتور الثانيه اللي نقدر نلقى ان يكون عندنا لونسيان بروفيزيون هو ايغريك مثلا والنوفو بروفيزيون هو اكس. دونك هنا من هنا تزاد، دونك الا تزاد كتسمى دوطاسيون باش بداكشي باش تزاد اللي هي اكس موا ايغريك. دونك ليكريتور ديال لاجيستومون على اوس. بالنسبه للحاله الثالثه اللي هي المونطون ديال نوفو بروفيزيون اللي هو اكس ولونسيان بروفيزيون اللي هو ايغريك، وهنا كنلاحظوا بلي تنقص يعني اكس صغر من ايغريك. في هذه الحاله كتكون عندنا غوبريز بالفرق بيناتهم ايغريك موا اكس، داكشي باش تنقص، وليكريتور كندير لاجيستومون على بيس. الحاله الاخيره اللي هي يقدر يكون عندنا لونسيان بروفيزيون ديال العام فايت والبروفيزيون في هذا العام ما عندناش. في هذه الحاله ليكريتور لا ريجستومون كتكون عندنا المونطون ديال الغوبريز بداك المونطون اللي كان عندنا هنا في لونسيان بروفيزيون، وليكريتور كتكون ليكريتور ديال لانولاسيون. دونك هذا بالنسبه لي سيناريو اللي ممكن تلقى في لي زيكريتور كونطابل بالنسبه للبروفيزيون بور ديبريسياسيون دي لي تيتر دو بارتيسيباسيون. دابا غنمشيو نشوفوا les écritures de la session des titres de participation. Donc il y a trois étapes. Première étape c'est l'enregistrement de l'opération de session DTP. Donc اول حاجه l'écriture de session كتجي la date de session هنا كندير la date de session هنا سواء ندير la banque ou bien créance sur session d'immobilisation الى قال لك accrédit. Les services bancaires, donc les services bancaires ou bien les commissions ou bien les agios. Donc هذيك la partie اللي غادي تقتطع la banque. وهنا غنخلصوا عليهم TVA ايطا TVA récupérable sur charge اللي هي هاد السيرفيس بانكير اور تاكس فوا لو طو TVA دائما ديال لي سيرفيس بانكير هو 10%. بالنسبه لهنا كريديتور برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير اللي هو البري دو سيسيون. بالنسبه لهاد البري دو سيسيون هاد لي سيرفيس بانكير هادو نهضروا عليهم او بيان لي زاجيو او بيان لي كوميسيون كنحطوا المونطون هنا اور تاكس. دونك بعض المرات كيتعطى تي تي سي، دونك الا بغينا نحولوا تي تي سي لاور تاكس كناخذ تي تي سي نقسمو على 1.1، دونك 1 بلس لوطو ديال تي في دونك هي 10%، دونك تعطينا 1.1. حاجه اخرى بالنسبه للبري دو سيسيون كناخذ الكونتيتي سي دي العدد ديال لي زاكسيون اللي بعنا نضرب في البري دو فونت. بالنسبه لهنايا لو ريست دونك نشد البري دو سيسيون ناقص لي سيرفيس بانكير ناقص تي في ريكوبيرابل سور شارج ديال لي سيرفيس بانكير، لو ريست هو اللي غيبقى عندنا في لا بنك. بالنسبه للدوزيام ايتاب سي لا سورتي دي تيتر دو بارتيسيباسيون سي دي، يعني هاد لي زاكسيون اللي بعنا خصنا نديرو لهم لا سورتي من البيلون. دونك هاد السورتي هذا في لا 31 دوز ان غندير في ان ا ديزيموبيليزاسيون فينانسيير سي دي غنخرجهم بطبيعه الحال بلا فالور دوريجين، وهنا غندير تيتر دو بارتيسيباسيون غنخرجهم بلا فالور دوريجين، ولكن غنخرج فقط لي زاكسيون كوا سي دي، يعني هاد لا فالور دوريجين سي لا كونتيتي سي دي، يعني العدد ديال لي زاكسيون اللي بعنا مضروب في لو بري داشا باش شرينا بري داشا يونيتير. دونك في لي لابيل غندير سورتي دي تيتر دو بارتيسيباسيون سي دي. التروازيام ايتاب سي لانولاسيون دو لونسيان بروفيزيون دي تي بي سي دي، يعني غندير لانولاسيون ديال بروفيزيون ديال بروفيزيون
ديال لي زاكسيون اللي بعنا. هنا في لو 31/12 غنديبيتيو الكونت 29/51 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. هنا بلونسيان بروفيزيون، هنا غوبريز سير بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير بطبيعة الحال بلونسيان بروفيزيون. دونك ليكريتور سي لانولاسيون دو لونسيان بروفيزيون دي تي بي سي دي. دونك هادو بالنسبة لي زيكريتور ديال سيسيون ديال تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك غنمشيو نشوفو دابا اكزرسيس نيميرو 1 فهاد لابارتي هادي. بالنسبة لهاد ليكزرسيس هذا تعطانا لا بالونس افون لافونتير او 31/12/2019. هاد لا بالونس هذا فيه الكونت 25/10 اللي هو تيتر دو بارتيسيباسيون، دونك سولد ديبيتور ما عندناش المونطون. نفس الشيء بالنسبة ل 29/51 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي، هنا السولد كريديتور وما تعطاناش المونطون. دونك هذا هو البروفيزيون ديال العام فايت، علاش حيت البالونس افون لافونتير، يعني هذا بروفيزيون ديال 2018. مزيان. اوتر انفورماسيون بالنسبه لتي بي اكسيون 1 لو نومبر عندنا 250 اكسيون، بري داشا يونيتير عندنا 350. بالنسبه لو كور ديال 2018 هو 290، لو كور ديال 2019 هو 340. بالنسبه للسيسيون تبعت 100 اكسيون، وهنا البري دو سيسيون يونيتير هو 335 درهم لاكسيون. La session des titres a été effectuée le 15/12/2019 par l'intermédiaire de la banque. قال لك بلي ان هاد لي تي بي هادو تباعوا نهار 15/12/2019 par l'intermédiaire de la banque. كوميسيون اور تاكس كيساوي قال لك 2% من البريديسيون والتيفيا هي 10%. لو كونطابل n'a passé aucune écriture relative aux sessions des titres، يعني الكونطابل ما دوز حتى écriture ديال لا سيسيون. Travail à faire. Donc, première question, compléter l'extrait de la balance avant l'inventaire au 31/12/2019. Il y a un nombre d'extraits. La première question. Deuxième question, établir l'état des titres au 31/12/2019. Donc, l'état des titres. Passer au journal les écritures de régularisation des titres au 31/12/2019. Établir l'extrait de la balance après inventaire au 31/12/2019. Ou la question 5, présenter le bilan au 31/12/2019. دونك على بركة الله غنبداو السؤال الأول. دونك السؤال الأول l'extrait de la balance avant l'inventaire au 31/12/2019. بالنسبة لهاد لا بالونس avant l'inventaire au 31/12/2019 غنشرحوه أول حاجة. هنا التيتر دو بارتيسيباسيون، هنا غيكون عندنا واحد السولد ديبيتور بلا فالور دوريجين. دونك هنا لا فالور دوريجين، هاد لا فالور دوريجين هادي خصنا نعرفو شحال لو نومبر ديال لي زاكسيون اللي عندنا. Donc le nombre des actions هو 250. Donc la valeur d'origine du TP c'est le prix d'acquisition fois le nombre. Donc le prix d'acquisition prix d'achat هو 350 و le nombre هو 250. إذا المونطون هو 87,500 هي اللي غتحط في هذا المونطون ديال TP. Donc السولد ديبيتور هنا ب 87,500 كي درنا حسبناها البري داشا يونيتير فوا لو نومبر. صافي، هذه اول حاجه. الحاجه الثانيه بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي. قلنا دائما هذا بالونس افون انفونتير، يعني ان البروفيزيون هذا هو ديال 2018. اذا مشيو نحسبوا بروفيزيون ديال 2018. بالنسبه للبروفيزيون ديال 2018 خصنا نقارنوا البري داشا مع الكور. دونك لو بري داشا يونيتير هو 350 ولو كور ديال 2018 هو 290. دونك شحال نلاحظوا باللي من هنا لهنا تنقص. دونك كاين عندنا بروفيزيون. دونك شحال باش تنقص بلا ديفيرونس؟ دونك 350 ناقص 290 نضرب في لا كونتيتي شحال لو نومبر 250. علاش؟ حيت لا سيسيون هاد لا سيسيون راه ما دارت حتى 2019. دونك هنا كنهضر على 2018 بروفيزيون ديال 2018. دونك كنضرب هنا في 250 غتعطينا 15000. دونك 15000 هو البروفيزيون ديال 2018. ها هو غنحطوا المونطون ديال البروفيزيون ديال 2018. بالنسبه للسؤال الاول دونك هادشي اللي عندنا في السؤال الاول. ندوزو للسؤال الثاني ليطا دي تيتر او 31/12/2019. بالنسبه ليطا دي تيتر غيكون عندنا على هاد الشكل هذا. دونك غير خصنا لو نومبر ديال لي زاكسيون سي دي. دونك هنا لي زاكسيون سي دي شحال درت السيسيون ديال 100 اكسيون. اذا شحال غتبقى عندنا 250 ناقص 100 هي شحال 150. بالنسبه للبري داشا يونيتير هو 350. بالنسبه للبروفيزيون غنحسبوا البروفيزيون ديال 2018. دونك نبداو نحسبوا البروفيزيون 2018. الا بغينا نحسبوا البروفيزيون 2018 غنقارنوا دائما لو بري داشا مع لو كور ديال 2018. دونك من 350 ل 290. دونك بشحال باش تنقص هنايا 350 ناقص 190 نضرب في لا كونتيتي سي دي اللي هي 100 غيعطينا 6000. دونك 6000 هو البروفيزيون ديال 2018 ديال لي زاكسيون كوا سي دي. هذه الطريقه الاولى خدمنا بالكور. نفترضوا مثلا ما عطاوناش الكور. دونك الا ما عطاوكش الكور شنو غدير؟ عطانا البروفيزيون ديال العام فيت اللي هو 2018 15000. دابا هاد 15000 هذه ديال اش؟ ديال 250 اكسيون.
دابا هاد 15000 هاد البروفيزيون ديال 15000 هذا ديال 250 اكسيون. اذا غنشد البروفيزيون ديال 2018 كيفاش غنحسبهم بطريقه اخرى. الطريقه الثانيه هذه غناخذ 15000 نقسمها على 250 كناخذ لونسيان بروفيزيون ديال 2018 نقسمو على لو نومبر ديال لي زاكسيون 250 مضروب في لا كونتيتي سي دي. شحال كونتيتي سي دي؟ هي 100. دونك غتعطينا نفس المونطو اللي هو 6000. دونك غنحطو هنا 6000. دونك لاحظتوا جبناها بدو ميثود مزيان. غنمشيو للبروفيزيون غنشوف واش دوطاسيون ولا غوبريز. غنلاحظوا بلي هنا عندنا غوبريز. علاش؟ حيت البروفيزيون ديال العام فايت كانت عندنا 6000 وفي 2019 ما بقات ما عندناش. دونك هنا علاش؟ حيت لي زاكسيون تباعوا. دونك غتبقى هنا 6000 غوبريز. غادي نمشيو للبروفيزيون ديال 2019 ديال لي زاكسيون كونسيرفي. دونك هاد لي زاكسيون هادو كونسيرفي دائما ملي كنبغي نحسب بروفيزيون كنقارن لو بري داشا مع لو كور. دونك البري داشا شحال؟ 350. لو كور ديال 2019 شحال؟ 340. دونك من 350 ل 340 تنقص بشحال؟ تنقص 10. دونك 350 ناقص 340 مضروبه في 150. علاش 150؟ لا كونتيتي كونسيرفي. دونك غتعطينا هي 1500. دونك هذا بالنسبه للبروفيزيون ديال 2019. نمشي للبروفيزيون ديال 2018 ديال لي زاكسيون كونسيرفي. دونك غنحسبوه بلا ميثود الاولى باستعمال ديال الكور. دونك 350 نقارنوها مع الكور ديال 2018 اللي هو 290 ونضربو في الكونتيتي اش كونسيرفي اللي هي 150 غتعطينا هي 9000. وبيان نمشيو نستخدموا الطريقه الثانيه اللي انطلاقا من البالونس افون انفونتير. كنجبدوا لونسيان بروفيزيون كنقسموه على لو نومبر توتال ديال لي زاكسيون ونضربوه في لا كونتيتي كونسيرفي اللي هي 150. دونك 15000 على 250 فوا 150 هي 9000. دونك نفس النتيجه. دونك واش دوطاسيون ولا غوبريز؟ كنلاحظوا بلي 2018 9000 و 2019 1500. دونك تنقص بشحال؟ باش تنقص ب 7500. لا ديفيرونس 9000 ناقص 1500 هي 7500. بالنسبه لي زيكريتور اللي غيكونوا عندنا هنايا عندنا دو زيكريتور. دونك هنا دو زيكريتور ديال الغوبريز. دونك 6000 زائد 7500 نقدر نجمعوهم بجوج. دونك ليكريتور ديال الغوبريز دو ليكزيرسيس زائد لي زيكريتور دو لا سيسيون. دونك نمشيو للسؤال الثالث هو écriture de régularisation des titres au 31/12/2019. اول حاجه غادي ندير ليكريتور دو لا سيسيون اللي دارت لا سيسيون في 15/12/2019. دونك غنديبيتيو لا بنك حيت قال لك باغ لانترميديير دو لا بنك. هنا سيرفيس بانكير ايتاتيفيا ريكوبيرابل سور شارج وهنا برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. اول حاجه غنحسبوا بري دو سيسيون. بري دو سيسيون ديجا شفنا الطريقه كيفاش كنحسبوه سي لو بري دو فونت فوا الكونتيتي سي دي. دونك بري دو فونت هو 335 الكونتيتي سي دي هي 100. دونك غتعطينا 33500. دونك هذا بالنسبه للبرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. حاجه اخرى غنمشي للسيرفيس بانكير. السيرفيس بانكير قال لك هنا 2% من بري دو سيسيون. بري دو سيسيون ديجا حسبناه هو 33500 غنضربها في 2% تعطينا 670. دونك 670 بالنسبه للسيرفيس بانكير. تي في ديال السيرفيس بانكير شنو كتساوي؟ هي السيرفيس بانكير مضروب في 10% 10% اللي هي 67. دونك هنا 67 ولا بنك غتبقى لا ديفيرونس. دونك 33500 ناقص 670 ناقص 67 غتعطينا 32763. هذا بالنسبه ليكريتور دو لا سيسيون. ليكريتور الثانيه هي ليكريتور دو لا سورتي ديال لي زاكسيون سي دي. دونك غنديبيتيو ال في ان ا دي زيموبيليزاسيون فينانسيير سي دي وغنكريديتيو تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك هنا السورتي دي تي بي سي دي غنخرجوها بلا فالور دوريجين كما ديجا قلنا. غناخذ البري داشا يونيتير فوا الكونتيتي سي دي. البري داشا يونيتير هو 350 لا كونتيتي اللي بعنا هي 100. دونك غتعطينا هي 35000 هي باش غنديرو ليكريتور ديال لا سورتي دي تي بي سي دي. دونك هذا بالنسبه ليكريتور ديال لا سورتي. ليكريتور الاخيره هي لانولاسيون ou bien l'écriture de la reprise de l'exercice. اللي لاحظتوا راه في الطابلو في ليطا دي تيتر كانوا عندنا دو ريبريز. دونك غنجمعوهم ندوزو اكريتير وحده اللي هي 13500 بالنسبه لهاد لي ريبريز هادو راه جبتهم من الطابلو ليطا دي تيتر. دونك غنديبيتيو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير ونكريديتيو لو ريبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. هذا بالنسبه ليكريتير دو لانولاسيون. بالنسبه للسؤال الرابع اللي مطلوب اننا نقادو ليكستري دو لا بالونس ابري انفونتير او 31/12/2019. بالنسبه لهاد لا بالونس هذا ابري انفونتير اول حاجه عندنا هنا لي تيتر دو بارتيسيباسيون وهنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي. اول حاجه البروفيزيون اللي غتحط هنا هو ديال 2019 حيت ابري انفونتير. حاجه اخرى هنا لي تي بي خصنا ناخذو بعين الاعتبار هادوك لي تي بي اللي تباعوا. دونك غناخذو البري داشا يونيتير فوا الكونتيتي non cédé ou bien le quantité conservé. Donc la valeur d'origine du TP est le prix d'achat unitaire fois la quantité conservée. يعني غير داكشي اللي بقى عندنا. شحال البري داشا unitaire 350. شحال اكسيون بقى عندنا 150. اذا 350 في 150 غتعطينا 52500. هذا بالنسبه
لا فالور دوريجين هنا تبقى السولد ديبيتور. بالنسبه للبروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي غنعاودو نحسبوه ولا ديجا محسوب نقدر نجيبوه ديجا من الطابلو. دونك لو بري داشا يونيتير هو 350 مع لو كور ديال 2019 340. 350 ناقص 340 فوا الكونتيتي كونسيرفي هي 150 تعطينا 1500. هذا هو البروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي في لاني 2019. كاينه الطريقه الثانيه. دونك شنو هي الطريقه الثانيه؟ ان حنا ديجا عندنا لا بالونس افون انفونتير في لو 31 2019 يقدر ندير لي كونط شيماتيك باش نجبد هاد لي مونطون هادو. دونك غندير الكونط شيماتيك ديال دو كونط، حيت دو كونط اللي كيهمونا هنايا. عندنا الكونط ديال 25 10 تيتر دو بارتيسيباسيون. شحال كان عندنا ديجا في هاد الكونط هذا؟ كانت عندنا هنا 87500. دونك هنا تبقى السولد ديبيتور 87500 جبتها مناش من البالونس افون انفونتير. مزيان. لي زيكريتور اللي دوزنا واش خدمنا على الكونط ديال تي بي؟ دونك كريديتينا الكونط ديال تي بي في لي زاكسيون سي دي في ليكريتور ديال لا سورتي. دونك باش ب 35000 درهم. اذا شنو السولد غيبقى عندنا؟ السولد ديبيتور ديال شحال؟ ديال 52500. اذا هذا الكونط هذا نفسه دونك 52500 نفس المونطون. مزيان. شو البروفيزيون؟ بالنسبه للبروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي شحال كان عندنا في البالونس افون انفونتير؟ كانت عندنا 15000 درهم السولد كريديتور. اذا نحطها في الكريدي ها هي السولد كريديتور. بالنسبه لي زيكريتور اللي درنا فقط واحد ليكريتور ديال الغوبريز. ليكريتور ديال الغوبريز هذاك البروفيزيون كيكون فاش كيكون في الديبي باش في 13500. اذا غنحسبوا هذاك السولد الجديد اللي يكون هنا السولد كريديتور ب 1500. اذا نفس المونطون السولد كريديتور. دونك هنا جاوبت بلي دو ميثود، سواء بالاستخدام ديال الكونط شيماتيك او بيان بلي فورمول. دونك هذا بالنسبه للسؤال الرابع. بالنسبه للسؤال الخامس اللي مطلوب منا انا نقادو البيلون في لو 31 2019. دونك نفس الشيء البيلون في لو 31 2019. هنا تيتر دو بارتيسيباسيون هنا كنحطو المونطون بروت، هنا المونطون ديال البروفيزيون ديال 2019 وهنا كان النت هو البروت ناقص البروفيزيون. بالنسبه للفالور دوريجين ديال تي بي اللي هو البروت غناخذ لو نومبر او بيان البري داشا يونيتير 350 مضروب في الكونتيتي كونسيرفي اللي هي 150 هي 52500. بالنسبه للبروفيزيون غنحطو البروفيزيون ديال 2019 راه ديجا حسبناه هو 1500. بالنسبه للنت راه هو اش؟ هو 52000 ناقص 1500. دونك 52000 ناقص 1500 تعطينا هي 51000. او بيان ناخذ لو كور ديال 2019 مضروب في الكونتيتي كونسيرفي. لو كور ديال 2019 هو 340 الكونتيتي كونسيرفي هي 150 تعطينا هي 51000. دونك هذا بالنسبه لليكزيرسيس ديالنا. دونك نتمناو انكم تكونوا فهمتوا هذا الشيء. في هذا ليكزيرسيس هذا حاولت ما امكن اننا نطريطي جميع جميع لي زيليمون اللي عندهم علاقه بالبروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون، من البالونس افون انفونتير لي زيكريتور ديال الجورنال الكونط شيماتيك لا بالونس ابري انفونتير والبيلون. دونك نتمناو انكم تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هذه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.